طبعا هذا الحب مو طيب. ايش فيها عمو؟ زين بس شوية خل اذوقه. عمو، هذا مو زين عليك، يعني انتم شو تفهمون؟ لك عمو بس خل اذوقه، لك ماكو هيك. اي هم زين هاي ماكو، خل اكل شبس، انا اهم شيء اكل لا. شبس. عمو، هالمرة ما راح اخذ من يمك الشبس، اريد شبساية واحدة. بس وحده؟ بس واحدة. اي الف الحمد لله وشكر، هاك شبسايه وحده. اقول لك ايش هالجلوف ويا هاك. هم زين وحده. ابو ذيبه اليوم ضايج وروحي طاقه، امشي خلينا نروح نتونس، ودينا المكان بس فرغنا. بخدمتك عمو، تدلل، يوم وانسك وفرفشك يعني ابو ذيب وياك يعني كلام، بس هذا بنيه منين؟ يا ابني وين؟ خرب ايش بابا تجابك؟ هاي شبيك تحزي وصلنا.